مساء الخير او صباح الخير او في اي مكان تشوفوني منه او تسمعوني. معاكم سارة من قناة شاهد فن للوصفات الطبيعية. انا جاية النهاردة بوصفة جديدة. ويا رب تعجبكم. الوصفة دي عاملاها لأصدقائي وأصحابي وأحبابي والبنات الحلوين وكل اللي بيشوفني وبيسمعني في جميع أنحاء العالم. ويا رب تعجبكم الوصفة ديت. وقبل ما ابدأ الوصفة معاكم ما تنسوش التعليقات واللايكات وتدوسوا على الجرس وتشتركوا معانا في القناة. ويلا يا سارة نبتدي الوصفة مع بعضينا. الوصفة ديت لشد البشرة وتبييضها وتنعيمها وجمالها وحلويتها للبنات الحلوين اللي عايزين ياخدوا بالهم من بشرتهم وجمالهم. آه النهاردة هنعمل وصفة مع بعض. الوصفة عبارة عن الجل بتاع الصبار والبن. بصراحة الوصفة دي حلوة جدا وعن تجربة جميلة جميلة و... ويا رب تعجبكم. هتخلي البشرة، طبعا البن طبعا معروف عنه حاجات كتير وفوائد كتير طبعا. والصبار نفس الحكاية، وبنستخدمه في البشرة وفي الشعر. حلو جدا. فانا النهاردة قلت اجربها معاكم واعملها قدامكم. الوصفة ديت لاني حقيقي بجد وصفات البني ديت لما انا بعملها فعلا بتخلي البشرة جميلة جدا، ناعمة وطرية وفاتحة. وفيها نضارة وحيوية. فنجربها النهاردة بالصبار. يلا مع بعض نبتدي الوصفة. ده الجل طبعا انا عملته اهو. الجل الصبار اهوت زي ما انتوا شايفين. وهجيب معلقة، يبقى معلقة جل صبار ومعلقة بن. وهقلبهم مع بعض زي ما انتوا شايفين كده. ولو احنا احتاجنا مثلا، عشان انا مش عايزاها ولا تقيله قوي ولا خفيفه قوي، تبقى في المعقول. لو احتاجنا ممكن نضيف لها ميه مورد اهي زي ما انتوا شايفين. معلش القوام بتاع الجل طبعا ما حاولت ان انا انعمه بالمعلقه، فلسه في شوية حاجات بسيطة. بس لو انتوا حابين يبقى سائل خالص ممكن تفضوه من الورق بتاعه وتضربوه في الخلاط يبقى سائل معاكوا، هيبقى جميل جدا على فكرة. بس هيبقى كده زي ما انتوا شايفين. احنا محتاجين مية موارد، حاجة بسيطة اهيت، حاجة بسيطة جدا اهي. وهنحطها على البشرة لمدة 20 دقيقة اهي زي ما انتوا شايفين. جميلة في منتهى الجمال. هتشد البشرة وتنعمها وتخليها فاتحة وتخليها ناعمة وهتلاقيها كلها نضارة زي ما انتوا شايفين. هنحط طبعا على البشرة كلها وعلى الرقبة لمدة 20 دقيقة او نص ساعة زي ما انتوا حضراتكم تحبوا. هتلاقي شدت البشرة من التجاعيد وفتحتها ومن أشعة الشمس، لأن طبعا الجو لسه حر برضو، الجو زي ما كنا احنا في الصيف بالظبط. فلازم نرطب بشرتنا بأي حاجة، بكريمات حتى بالليل. ممكن بعد ما تخلصي الوصفة ديت والكلام دوت ممكن لو انت تستعملي كريم بالليل ولا حاجة ممكن تحطيه، هتلاقي وشك رايق جدا وهتلاقيه فتح وهتلاقيه في منتهى الجمال.
فيا رب تعجبكم الوصفة ديت وتعملوها. باي باي.